أهلا بيكم في كيمة وي. هحكي لكم النهاردة عن أسطورة من 4 أساطير عن فكرة الإنسان المصري القديم بفلسفته العظيمة وفكره اللي مفيش زيه مثيل، وإزاي شاف الكون كله اتخلق من وجهة نظره. ومعانا أول نظرية وهي هليوبلس، اللي هي أون وهي عين شمس حاليا، وقال فيها إن الكون كله كان عبارة عن مية أزلية غير منتهية ملهاش حدود لا بداية ولا نهاية، فيها تل عالي عليه إله واحد أحد اسمه الإله أتوم، أي تم واكتمل وخلق نفسه بنفسه. نفخ فخلق إله شو إله الهواء، وبصق فخلق زوجته تفنوت إلهة الرطوبة. تزوجوا وأنجبوا جب إله الأرض وزوجته نوت إلهة السماء، وأنجبوا 4 آلهة: إيزيس إلهة الأمومة والجمال، وإيزوريس إله الخصوبة والنماء، وسيت إله الصحراء والعواصف، ونفتيس إلهة السحر والخفاء. انتظروا باقي الأساطير عن المصريين القدماء.